اريد اروح. ايه، هاي شبيها العالم؟ هلا وعيني، شلونكم؟ هاي انت وين جيت شعيط؟ ممنوع تدخل البيت، افتهمت؟ يلا روح. ليش هيك العالم وياي؟ ليش ما حد يحبني؟ انا هسه وين اروح؟ انا انقهرت عليك. انا هم انقهرت على شعيط. لا، ما انقهرت. انا اصلا ما اضوج، كلش مرتاح والحياة حلوة. أه. لا، الحياة مو حلوة، مو حلوة، مو حلوة. ايه، راح اسوي شيء يخلي ابني يكون سعيد. شوفوا، من رخصتك حبيبي، اوقف، اوقف يا حبيبي، اوقف، لا تروح. شوف. راح تسوي حركة؟ اي حركة، اتعلم من عندي حتى من تكبر تسويها. شوفوا صبعي، هاي الحركة، هاي الحركات ملاتي. اقول لك، هذا شنو اللي عندك؟ هلا وعين، حركات، شلونكم؟ شعاط، انت من قال لك تجي؟ ما اريدك ويانا، يلا روح. تريدون اسوي حركات بعد؟ شو تقولين جوية؟ اي، اريد. هليل يقدم لكم الحركات الحلوة، هاي الحركات الزينة. هلا وعيني، حركات. طبعا هذا يغار من عندي لان اسوي حركات حلوة. اي صحيح، يلا نهجم عليه. اي، بس انا عندي حركات بعد. شعاط، اكو بطولة الملاكمة السنوية، اريدك تشارك بيها وتفوز بدالي لان اني ما اقدر. اريدك تشارك وتفوز وتجيب الكأس للبيت ونفتخر بيك، واذا ما فزت راح تشبع كتل يا شعاط، راح تشبع كتل. يعني اني اصير ملاكم ويشبعوني كتل، يضربوني؟ اريدك تتمرن وتصير قوي حتى تفوز بالبطولة يا شعاط. تدلل سيدي، صار عندي حماس، اركض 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 اركض. وهسه تمرين بالبايسكل حتى تصير عندك لياقة. اي سيدي، هذا سهل. شوف السرعة العالية مال شعيط البطل، السرعة العالية، بيب بيب. ولك شعيط، عوف التحشيش، اعتبر نفسي فايز هم. ها؟ لا، ما فايز، لا، ما فايز، لا. ولك شعاط، اليوم لازم تتمرن وتصير قوي. هاي شنو؟ تعبنا وملينا وراح نصير ملاكمين، وهذا التمرين 40 دقيقة حتى تصير عندك عضلات وتفوز بكل سهولة. اي سيدي، 1، 2، 3، 4، 8، 10، 40، 60، 80، 90، 100. آسف سيدي. ولك شعيط، لازم تتمرن زين. هذا شنو؟ انت تحتاج عضلات بطن، فلازم تتمرن زين. عافية، عافية بالبطل. ها، شلون التمرين؟ زين؟ اي زين، ولا كثبت. عافية بالبطل، عافية. وقت هذا التمرين هو ساعة. سيدي، هاي شنو؟ ليش ساعة؟ قابل هو مسلسل. ولك شعيط، عوف الحكي، هاي بطولة مهمة. وهسه شوية خباثة على شعيط، خطية يريد يصير بطل. هاي شنو؟ عوفوني، اتركوني، انقذوني، ساعدوني. هاي منو؟ جوية، تعالي. شعيط، اركض عيني، اركض، يلا ارجع، يلا. وين ارجع؟ وين؟ سيدي ساعدني. ولك. القطب الجنوبي. سبحت سبحت سبحت، بعدين شفت حوت. هذا الحوت بلعني، ورا ما بلعني فتح حلقه، انا انهزمت وهم النوب رجعت سبحت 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 وانهزمت وجيت هنايا. ابن عمي سواه فيلم هندي. هاي ايش بيكم عبالكم كذب؟ ترى اني ما اكذب. لعد مرة شفت حوت حيل كبير وقتلته قتل مو طبيعي. انا اصلا ما اكذب ابد. ولك ايش بيك شعيط؟ ترى خوفتني. دير بالك تاكل من هذا السمك، هذا بس لي. اريدك تضعف شويه لان صاير هواي سمين يا شعيط. ما تقول لنفسك كأنك برميل. ولك شعيط، عيب هيك تحكي. يلا هسه اجي، ابقى هنا. خل اكل. ولك شعيط، اذا تاكل منهن اطردك من البيت. سوالنا اكل، ترى راح اموت من الجوع. سمك، ولكم تعالوا اكلوا وياي. هاي شنو؟ ولكم عوف السمك، هذا مال الغالي. اويلي قلبي. ولك شعيط، انا مو قلت لك لا تاكل السمك؟ ولك شو مسوي؟ ايش بيك؟ تقصد بطريق؟ ولك وينك وبطريق هنايا؟ تعال افتح الباب وانا راح اخلص السمك وانت ما تدري. السمك يا معودين. ولك انت شنو؟ اطلع برا ولك يا غبي، اطلع برا. انا فرحان والحياة حلوة. كلب. ولك هاي شنو؟